نقطة مقابل 99 نقطة مقابل 89. الحمد لله على السلامة. الله يسلمك. شو هدول؟ هذا إلك. وهذا؟ هذا مو إلك. ليش ما قلت لي إنك جاي؟ كنت عملت لك لقمة تاكلها. فيقيني الساعة 8. بشرط اليوم ما في طلعة من البيت، okay؟ أمرك. وصلت لأنوشكا؟ شبك؟ هاي الورقة وقعت من جاكيتك. 100 مرة قلت لك لا تدوري بجيابي. وأنا 100 مرة قلت لك احكي مع مين ما بدك، بس مو هاي الشرشوحة أنوشكا. لا بقلها تسمي حالها أنوشكا. اتفقنا تبقى هون. مليت مليت. بدخل بس بشرط، ما بتنقي وما بتسأليني على شيء. بتفرفشيني لأني تعبان. أمرك، أنا أصلاً ما بدي غير أبقى جنبك. حلو، لنشوف. وما بتروح عند أنوشكا، أنا بغار كتير. أصلاً ما عجبتني.